السلام عليكم. الآن إن شاء الله غادي ندوزو لانكس نيميرو 4 توجور في الكوريجي ديال الناسيونال. يمكن لكم ترجعوا لقناة الزكريا طالب السلامة باش تشوفوا لي كوريجي ديال لي زانكس من 1 حتى ل 3. اون بليس تشوفوا بزاف ديال لي ريزومي ديال ليكونومي et même d'autres matières telles que l'informatique ولا les mathématiques. Alors, ندوزو دابا la question suivante. Alors, بالنسبة لأول معطى تعطانا في هاد لا كيسيون، دونك لو دوكيمون لانكس 4 إلا لاحظنا، دونك هنا لانكس 4 عندو لا ريفيرونس ديالو هي لو دوكيمون 3. أول كيسيون تعطاتنا كانت هي ليزي لا دوني أون غرا سوليني، دونك غنمشيو نشوفو هاد لا دوني من جديد في لو دوكيمون نيميرو 4، je m'excuse, في لو دوكيمون نيميرو 3. Alors, selon le rapport de la Banque mondiale sur la situation et les perspectives de l'économie mondiale à la mi-2018, donc la mi-2018, alors l'inflation marocaine atteindrait un pic de 2,8% en 2018, alors qu'il y en a là 2018, contre 0,7% en 2017. Donc, الفكرة اللي عندنا هو أن l'inflation marocaine atteindrait un pic de 2,8%. اش نقصدو بالانفلاسيون؟ هي ان augmentation dans le niveau général ديال لي بري. هاد l'augmentation كانت في المغرب، وهنا ملي تيقول لي 2,8% هاد الإبيس اللي تنهضرو عليه هنايا راه تيكون فيه واحد البورسونتاج، دونك ملي تيكون بورسونتاج راه تيكون بارابور مع العام اللي هو قبل. إذا دونك كيسكون فا فار، دونك هنا غنمشيو بطريقة بسيطة وغادي نعطيو لا ريبونس سويفونت. دونك لا ريبونس اللي غادي نكتبو غنقولو ليه au Maroc. توجور إلا تسمع بيت ما تنساش هاد جوج ديال المعطيات حيت ممكن تنساهم، يعني ديما نبدا بهاد لو كا. دونك اون 2018 وهنا غادي نهضرو الانفلاسيون ديما تنعبرو عليه بهكا. لو نيفو اللي نشاو الانفلاسيون هو فوالا تنهضرو بلا ديفينيسيون ديالو، هو ان كاع لي برودوي طلع الثمن ديالهم، اذا المستوى العام ديال الاثمنه طلع. دونك لو نيفو المستوى بطبيعة الحال اللي تنحسبوه بالاسبيرز وبمجموعة الطرق. Alors le niveau général des prix donc a augmenté, c'est bon, c'est près de quoi à la consommation voilà. Alors وهنا هضروا ليا على واحد الحاجة باش منساوهاش في هاد لا كيسيون. دونك لا دوني تيهضروا على نورمالمون اش غيوقع في 2018 سي بون اتاندري، دونك تهضروا بلا بارفي، دونك حتى هنا غادي نمشيو حنا بنفس الطريقة. الوغ اوغمونطوري تهضروا فيه دونك اوغمونطوري de 2,8 بارابور فاش من عام. دونك هنا لازم ضروري متنساوهاش بدا تزيد بأنه راه هاد المقارنة كاينة مع 2017. مزيان ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. La question numéro 2, جاوبوا عطونا بطريقة بسيطة. Précisez en justifiant s'il y aurait une désinflation en 2018. اش هي لا ديزانفلاسيون؟ لا ديزانفلاسيون هي انه هي حالة خاصة الانفلاسيون. باش نفهموها، الانفلاسيون هي انه تيتزاد لو نيفو جينيرال، وحتى في لا ديزانفلاسيون راه تيتزاد لو نيفو جينيرال، غير داك لو طو باش زاد ما تيكونش مرتفع بارابور مع السنوات اللي فاتوا. مثلا كان لو طو في 2016 هو 3%، في 2017 طلع ل 4%، في 2018 طلع ل 5%. هنا ما كايناش ديزانفلاسيون، ولكن فاش تكون 3% وفي 2000 وفي السنه اللي تابعها تتولي هي 2%. الوغ هي راه ديما تيطلع، ولكن داك لو طو باش طلع نقص. الوغ غادي نهضروا على ديزانفلاسيون. الوغ هنا نرجعوا دابا واش كاينه اون ديزانفلاسيون. اون برانسيب هنا اش جاو قالوا ليه سي لو بلي هو نيفو دانفلاسيون اوبسيرفي او ماروك دوبوي 2009. اذا هذا تيبين لي بان 2,8% هي اكبر مستوى وصلاتو، يعني اكبر طو دانفلاسيون تم
التسجيل ديالو في المغرب من 2009. اذا واش هذا تيعني بانه هبط؟ لا. اذا واش كاينه ديزانفلاسيون؟ كايناش. دونك هنا الا رجعنا لا كيسيون، الوغ اش قال لي بريسيزي اون جوستيفيون سي ليوغي اون ديزانفلاسيون. الوغ غادي يمكن لي نجاوب هنا بجوج ديال الطرق. سي بون. دونك تو سامبلومون اللي غادي نحاول نمشيو بهاد الطريقه باش نجاوبو. الوغ غادي نجيو هنايا نقولو ليه في الاول لا ديزانفلاسيون. دونك غادي نحاولو نهضرو على اشنا هي برومييرمون لا ديزانفلاسيون. signifie la baisse du taux d'inflation. Alors, au Maroc, donc il n'y aurait pas d'inflation. Car donc le taux d'inflation, c'est le plus haut niveau d'inflation observé au Maroc. Voilà. Car 2,8% car le taux d'inflation, entre parenthèses, les washhad 2,8% et le plus, donc là, بطبيعة الحال est le plus enregistré et le taux le plus élevé plutôt, et le taux le plus élevé enregistré au Maroc depuis 2009. هذه وحدة. Donc voilà, car le taux d'inflation de 2,8% en 2018 باش ما نساوهاش ليا مهم et le taux le plus élevé enregistré depuis 2018. اولا نعاودو نقول واحد الملاحظة أخرى. دونك إلا قارنا دونك يمكن نجاوبو بهادي، يمكن نجاوبو حتى بهاد لا غومارك لي عندنا هنا اللي قالنا بأنه 2,8% en 2018 contre 0,7%. دونك هادشي جوج الأجوبة يمكن نستعملوهم مزيان. السؤال اللي جاي من بعد. الوغ السؤال التالي ديجاجي دو كونسيكونس ايفونتويل دو لا ستابيليتي دي بري. شوفوا معايا مزيان في هذا الامتحان هذه اول مره تحط لنا السؤال ديال ديجاج. دونك كيفاش غادي نتعاملوا مع ديجاج؟ الوغ شنو هي ديجاج؟ ديجاجي هو انك تقرا ماشي بحال اكستراير تمشي تقرا من لو دوكيمون تستخرج داكشي اللي بغيتي. ديجاجي تجبد من لو دوكيمون ولكن تتفهم اش باش توصل. مثلا هنا شوفوا معايا السؤال اش فيه. يعني في اكستراير تيكون باين داك السؤال، يعني تيكون السؤال اللي انت باغي تجاوب عليه تيكون باين ومباشر. هنا في ديجاجي قالك دو كونسيكونس ايفونتويل دو لا ستابيليتي دي بري. الوغ هما في لو دوكيمون تيهضروا على ايش؟ على الانفلاسيون هي الاكس لا ستابيليتي دي بري. الانفلاسيون يعني لي بري كاينه اون اوغمونطاسيون ولا ستابيليتي دي بري لي بري زاكيين، ما كايناش اون انفلاسيون يعني لي بري ما هما طالعين ما هما هابطين، ما كاينه لا ديفلاسيون ولا انفلاسيون. ما كنهضرش على لا ديزانفلاسيون. لا ديفلاسيون هي تيهبطوا لي بري، الانفلاسيون هي تيطلعوا لي بري، لا ديزانفلاسيون هي تيطلعوا البري ولكن لو طو باش يطلعوا غادي تيهبط. باش نفهموا هاد لي 3 تيرم. الوغ لا
ستابيليتي دي بري لي بري زاكيين، يعني حتى الا كانت شي انفلاسيون تتكون غير خفيفه في حدود المعقول. الوغ dégager deux conséquences éventuelles de la stabilité des prix. مزيان، دونك شنو هما لي كونسيكونس ايفونتويل ديال لا stabilité des prix اللي يمكن نهضروا عليهم في هاد ليكزيرسيس؟ كاينين جوج، غنمشي نقرا لو دوكيمون. ديجاجي، شوفوا معايا هنا تيهضروا على هاد لو كا لا بونك دو لا موني سولين بارابور كذا كو لي كونسيكونس، دونك تيهضروا لي على لي كونسيكونس هنا شي لي كونسيكونس دون انفلاسيون élevée risque de peser lourdement sur les pauvres. إذا غادي تضغط على les pauvres qui dépendent principalement du revenu salarial. يعني الناس اللي تيكون عندهم واحد السالير محدود تأثر عليهم الانفلاسيون. إذا إلا كانت لا ستابيليتي دي بري اش غادي يوقع؟ دونك اشنو تيضغط عليهم؟ لأن داك لو بوفوار داشا ديال هاد الناس تيولي مهدد. هو كان تيشري مثلا بواحد 3000 درهم كان تيشري بها كاع الحاجيات ديالو، توقع الانفلاسيون تيولي تيخصو باش يشري دوك الحاجيات ديالو 4000 درهم وهو بقى تيجد 3000 درهم. اذا هذا هو المشكل الاول اللي غادي يوقع ديال ديكاج. اذا مين دونك هادي هي هذا هو مشكل الانفلاسيون ولا يهضروا عليه هنا. والله شنو هي ديكاجي دابا؟ سمحوا لي. دونك ديكاجي شنو نقصدوا بها؟ ديكاجي هو انني خصني نفهم الا كانت لا ستابيليتي ديال بري. الوغ هاد الناس الا ما كانش ستابيليتي ديال بري تيتاثر البوفوار داشا ديالهم، ولكن الا كانت اون ستابيليتي دي بري راه بطبيعة الحال اش يوقع لينا؟ اون بو sauvegarder لو بوفوار d'achat. اذا دونك l'inflation اش غادي نقولو هنا؟ امباكت نيجاتيفمون على لي revenus حيت هما ستابل، وهنا في نفس الوقت تتأثر على دونك جوج ديال الحوايج. دونك في نفس الوقت البوفوار داشا تيخصنا نحافظو عليه ديال هاد الناس، حيت هاد الناس الا مقدروش باقي يشريو فاوتوماتيكمون حتى لا كروسونس ايكونوميك ما غاتمشيش، لانه هما ما تيشريوش. الوغ حتى بيولي العرض اكثر من الطلب، دونك ما بقاش غادي تستهلكو المنتوجات، دونك حتى لا برودكسيون غادي تهلك، دونك حتى لا كروسونس ايكونوميك غادي تاكل شويه راسها. دونك فهمتو دابا ليك؟ الوغ جوج الحوايج اللي يمكن ناخدوهم. الوغ لا ستابيليتي دي بري، دونك لا ستابيليتي دي بري عندنا جوج الحوايج. sauvegarde le pouvoir d'achat. d'achat ديال لي ميناج، ديال كاع. ما نهضروش على لي ميناج، يمكن نهضرو حتى على ميم دونك لو بوفوار ديال الميناج. وحنا بالضبط اللي عندهم دي صالير اللي هما بساط، دونك لي ميناج بالضبط شكون فيهم دوك اللي عندهم اللي تيرتبطوا بدي صالير، وميم حتى الاخرين يمكن نهضرو عليهم. الوغ حاجه اخرى et favorise, donc à la conséquence dernière, et favorise ou bien encourage تشجع حاجة أخرى، encourage la croissance économique، لأنه باش ما هادوك الناس تقداو كتر راه اوتوماتيكمون حتى لا برودكسيون تطلع. شوفو دابا فاش كاين هاد لا كريز ديال كورونا، دونك اوتوماتيكمون مبقاوش الناس قادرين انهم يستهلكو كتر، دونك راه تولي مشكل في لا كروسونس ايكونوميك كامل. مزيان، السؤال اللي جاي من بعد expliquer le passage en gras souligné. دونك شفنا شوفوا نقطة ونص اللي كانت نقطة ونص، دونك هنا تلاحظوا بأن كاين بعض النقط اللي يمكن نحسبو عليهم بسرعة. alors expliquer le passage en gras souligné. alors شنو هو هاد الباساج اللي هو en gras souligné؟ نمشيو نشوفو الباساج هنا. voilà. Un taux d'inflation très élevé entraîne un ralentissement de la croissance économique. تهضر كنا كنقولو لأنه باش ما
دونك l'inflation تأثر على ايش؟ على comment on peut dire على le pouvoir d'achat. Alors le pouvoir d'achat من غيهبط donc automatiquement la production تتهبط. La production تتهبط entraîne بأن حتى la croissance économique غادي تهبط. دونك لأن متى production دونك ملي ما تيقدروش الناس ملي تتولي لانفلاسيون كبيرة دونك l'investissement تيكون مضطر عليه. دونك هنا اش غادي نجيو نديرو؟ دونك أول حاجة une inflation, une hausse de l'inflation donc influence négativement sur l'investissement. وفي نفس الوقت دونك هنايا ملي تيعطينا هاد المعطى عاودو نقراو هداك لو تيرم لي تعطانا هنايا. دونك alors un très élevé entraîne un ralentissement de la croissance. alors هنايا من بعد وهاد ملي تيكون l'investissement دونك تيأثر على ايش؟ automatiquement et après le niveau donc ou bien le pouvoir d'achat va diminuer. حيت مبقاش investissement الشركات ما تيبقاوش ينتجو ولا الشركات ما بقاوش ينتجو الناس ما تيبقاوش يخدمو تيطلقو الصالير تيطيحو الشوماج دونك تيعطينا مجموعة المعطيات automatiquement et en fin de compte après le pouvoir d'achat va diminuer donc la production sera plus faible, ce qui donc ça fait une sur la production sera plus faible et donc voilà et directement et on aura un ralentissement de la production. دونك فوالا الوغ هنا هذا هو اللي كان في هذا الكونترول. دونك بالنسبه لهاد لابارتي دونك بيان سور يمكن نقولو وهنا سيرتو ملي تيكون عندنا بي لي هو سيرتو دونك فوالا ملي تيكون ان بي لي ماشي سيور فوالا يعني نقولو بان لوغمونطاسيون لا كونسوماسيون تتهبط ولا تنقص لا برودكسيون ومن بعد تينقص l'investissement donc on aura automatiquement le ralentissement, je m'excuse, machine de la production, le ralentissement de la croissance économique. C'est bon. Donc, à Chilikin fait de la partie. Je vous remercie. À une prochaine correction, Inch'Allah, du reste de notre contrôle.